Yo what's up guys، رجع لكم في فيديو جديد مع فستا. يزي من السبان، ما تبداش تحكي بال anglais خاطر نفهم anglais، ويزي رمضان واحد صايم، يزي من السبان عايش خويا. Yo what's up guys، رجع لكم في فيديو جديد مع فستا، وباش نحكوا في الفيديو هذايا على بوز دقايق. ها؟ وحدك بوز دقايق. بابا البر، بابا البر. هيك الفيديو هذايا باش نحكوا على البنات في تونس. لا، فيديو هذايا باش نحكوا على كيفاش نركح البنات في تونس، خاطر ما نعرفش نركح انا. يا علاش تضرب بزح؟ علمني. الفيديو هذايا باش نحكوا على القحافه في تونس. فهمهم سفيان. القحافه هما في تونس يبدا من جد الى اب الى اخ الى ابن ابن ابنك. فالتقحيف في تونس، التقحيف في تونس يبدا كما باش نورو لكم توا. شنو الجو صاحبي ريح؟ والله الحمد لله رب رجلة. هاي الكاسكا تاعك هذه هاي عجبتك؟ والله عجبتني، سلفها لي غدوه نجيبها لك. ها؟ سلفها لك صح؟ والله نمشي نقابل بها صاحبتي ونجيبها لك. Yes. هو ما شاء الله عليك انت فياس صاحبي وحطايتي ولباس زاد. والله ما شاء الله عليك خمسة وخميس، ال bonnet زاد وتاتك على الاخر، منين هذه؟ جابتها لك خالتك من فرنسا. والله صاحبي راك مش عادي، اقسم بالله العظيم ربي لا ينحيك عليا والله. بعدك شو بنعمل؟ جيلية كوير صاحبي ما شاء الله عليك. 200 دينار هذه. 200 دينار كوير. هاكم جماعة الهوندا هاكم يبدو لحيتهم طويلة كيفي أنا ويواتوهم يبدو هكا عندهم الكرش صاحبي. لا والله يبدو هكا ترى كان واتتني معناها هذيك هي. ترى نحي صاحبي. يا اسمعني خونا خونا. لا لا بلاش واحد فرحان نجيبها. قلت لك نمشي نقابلها ونجيك صاحبي، مانيش ناكلهم انا ولا حكاية. راه مريق راه بالله ورجولية منقلة عالمية، متحسن منك والله. ساقل قدام وعشرة التالي اقسم بالله. تسلفها لي والله غدوة، والله غدوة نجيبهم لك والله، كلمة رجال. وتوا بنخلص عليك قهوة فيلتر انا في ال coin. ما شاء الله عليك صح. اما اسمع، حتى التريكو ما عندك فيه ما تقول والله. الشورت زاد ما عندك فيه ما تقول. وتوا تكحيف الالماني. يا 200 واريان بلي ما عندكش 200 صح؟ تاخو خويا، هام خويا تفضل. يرحم بوك، ايه يرحم بوك صاحبي. اديني ولديك عايش. C'est bon، مازالوا لي 300 ونحلوا كال تاعي يعني. وتوا سادتي سادتي التقحيف التونسي نتاع العادة والصناعة. 50 200 100. سفيان خويا بالله 100 100 صاحبي. والله هذا مروح بيهم المليت كالعادة خو، وهذا صاحبي نسحق لهم كالعادة. كالعادة مريكل خويا، حتى في مخ مريكل صاحبي غير مزيد. تخيل روحك تقحف في الشاب بشير هكا. شاب بشير خويا بلا ما لقاش عندك الفلوس خويا. والقحافة واللو يقحفوني، اوه يقحفوني، ما يعرفوش انايا شكون هي، يوم ما يعرفوش انايا شكون هي. والقحافة واللو يقحفوني، اوه يقحفوني وما يعرفوش. والسبابة واللو بندية.